عارف، انا واحد المرة دخلت واحد المستشفى كبير بلا ما نقول سميتو، يوليو البحث ويقول لي شكون هذاك ويمشيو يجيبوه وانا عاقل عليه ويديهم الحبس. جابوا واحد 4 كراتين ديال الدواء، حطوهم عند واحد الطبيبة، تيستفوهم هكا، تيستفوهم الدواء، تيستفوه الدواء ديال الناس. وهذيك الطبيبة كان ديال القلب، وانا دخلت عندها لتما لانه حسيت بواحد ال vertige، ودخلني واحد البوليسي، قال لي هاد البوليسي راه ديالنا. وكان vertige، كان قلبي ديك الساعة تيضرني مع السكر، وكنت تحت شوية ضرني غير دابا وجاتني الدوخه. بقات تقلبني وهي حطتني في واحد ال placard، وذاك الدواء واحد خيتي تستف فيه. واحد الطبيب قال لها، دخل قال لها: جا الدواء؟ قالت لي جا الدواء. هو بدا يهز يدير في واحد ال paquet، يهز يدير في واحد ال paquet. هو يدخل واحد ال infirmier، قال لها: السلام عليكم. السلام، بغينا ناخذ شي Doliprane. قالت لي: خذ خذ خذ. وبقاو تياخذوا. انا سولت قلت ديك الطبيبه: هاد الدواء هذا دابا؟ قالت لي: هادو الدواء حتى نعطيو المواطنين اللي ما عندهم شيء او اللي خرجنا لهم الدواء، تنعطيهم بعدا واخا غير نص ديال l'ordonnance وكذا وكذا وكذا. عرفت بان ديك الدواء ديال الدولة تعطيه للمرضى، ودخلنا جاهز، اللي بغى هز واحد الكارطونه وزاد بها، انا هو غادي يعطيها للمرضى، هبط على الطوموبيل وشغلوا. هذاك ربي اللي غيجازيه. وكاين الناس اللي فيهم الانسانية وفيهم الرجولة وفيهم المعقول، وكاين فرمليات اللي معقولين، اللي مساكن تيشدوا ذاك الدواء، تيقولوا هذا ديال الضعفاء، ديال المساكين. كان تيشدوه، تتعمر ذاك ال sac هنا وتخشيه هنا، تتولي قد هكا، وتخشيه هنا وديه وتمشي وتبقى هاكي عايشه هاكي. فاطمة دير مكزره دير هذا، تتولي وغير مزيان تفرق على حومتها. الناس ما عندهمش، راه كاين اللي تيلوزوه دابا هنا لهنا بالتخربيق وبفلوسهم.